السلام عليكم شباب، شلونكم، شخباركم؟ وياكم احمد اي ار. بهذا الفيديو يا شباب جاي نلعب لعبة روبلوكس. طبعا تقول احمد ها انت ايش تسوي بالسيارة؟ من وياك؟ وياي مؤمن طالب. هلا ابو الموت. اهلا. طبعا شباب طلعت اني ومؤمن من البيت رايحين للمدرسة. طبعا المؤمن شو رايك بالمدرسة؟ ها؟ انا اخوك الكبير لازم انا اسوق، اللي مقعدني فيها ليش؟ شوف انزل خراويهم. دوس اي. شباب مؤمن اخويا الكبير. شوف مؤمن اكبر مني. تعال. دقيقة مؤمن. اوه دق الجرس دق الجرس، خلينا نروح للمدرسة. مؤمن انا اسوق، شلون قعدت يمك؟ يلا لا مؤمن اني اسوق غير سيارتي. طبعا شباب لازم نروح للمدرسة، المدرسة هذا مكان. طبعا خل اراويكم شباب المدينة، شوفوا المدينة شباب. wow والله المدينة رهيبة. خليني اوقف السيارة. خليني نوقف السيارة شباب حتى نروح للمدرسة. يلا راح احط بوكها على صفحة. اخ دعمته غلس غلس القزم ويدبر. okay يلا مؤمن تعال خلينا نروح للمدرسة. طبعا شباب اريد اسلم عليكم بهاي الرقصة. وين هاي الرقصة مال فورتنايت؟ هاي شوف هاي الرقصة، وخر مؤمن وخر. هلا هلا رقصة فورتنايت. يه يه يه. وين هاي؟ انا شوي تمرين صباحي اسوي. هسه نطب للجيم مال المدرسة. بهاي الطفلة صغيرة. شوي طفلة. هلا خل اسلم عليها. هلا. اقدر اسلم عليها؟ هاي يابانية. هلا. بعد اسلم عليها. هي جاي عيب عليها. لا عيب بس تروح تقول لامها. تعال تعال خلينا نروح نطب. تعال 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 خلينا نروح نطب للمدرسة. يلا شباب خلينا نطب للمدرسة. لك راح يحاسبنا المدير. يلا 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 بسرعة خلينا نروح. هو درسنا شنو بالبداية؟ نسيت. كيمياء. كيمياء؟ دقيقة خلينا نشوف وين الكيمياء. شنو طلعني انا؟ هذا درس التاريخ. وداني الدرس الموسيقى. وين رحت انت؟ اقول لك وين الدرس؟ احمد احمد هذا مو كيمياء. لك احمد. لك احمد محصور اذا رحت للحمام يا معود. هاي شنو؟ ولك الكيمياء قبالنا. تعال خل اراويك الحمام وينه. تعال وين الحمام؟ الحمام تعال نمشي للحمام. يا معود راح اسويها. اركض اركض سريع، اركض دوس shift. وين الحمام؟ صعدنا هيك ماكو شي فوق بومن. شنو راح نطير طيور؟ تعال تعال جوا تعال جوا تعال جوا ندور على الحمامات. اتوقع الحمامات جوا جوا. اوه درس music دق الجرس. اتوقع هذا الحمام مو من هنا. هذا boys bathroom. انزين هذا مال نساء. لا لا عيب ما يصير ما يصير ما يصير. اي خليك بال boys. هلا ابو المون بالحمام. هلا. يلا مؤمن روح انت طب. هاي هم هاي ها نستخدمها. لا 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 شنو احنا نستخدم هاي. تعال طب هنا. يلا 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 مؤمن. هاي شنو هاي؟ ايش تسوي؟ اقدر اباع لك؟ ما اقدر. oh my God. يلا انا خلصت مؤمن. غسل ايدك. تعال نغسل ايدنا. غسل. شنو طبيت والله كاني. يلا مؤمن تعال خلينا نروح. تعال خلينا نروح للدرس. درس. يلا خلص. دقيقة دقيقة راح يضربني. شنو هذا؟ دقيقة هذا شنو هاي؟ ايه راح ندق عليهم بالجرس مال الانذار مال الحريقة. صدق؟ يلا مؤمن تعال خلينا ندرس درس. لا هو كان درس music مو؟ تعال درس music. وين ال music؟ هذا ال music. تعال تعال خلينا نروح للدرس. يلا بدا درس ال music. وين الطلاب؟ وين الطلاب؟ شو بس انا. يلا انا الحن والله اقدر اعزف؟ لا ما اقدر اعزف. خلينا نقعد خلينا نقعد. لا يريد فلوس. اي كلها قفاصة كلها تريد فلوس. تعال اقعد اقعد اقعد. اقول لك عمان خلينا نروح ندرس رياضيات. تعال خلينا ندرس رياضيات. تعال. مات امتحان عندنا رياضيات احمد. يلا يلا اقعد اقعد اقعد. يقول لك 9 زاد 10. 9 زاد 10 ايش قد؟ شنو؟ مو 19. 19 هو كاتب. مو من شوف فوق على اليمين مكتوب archery، دوس عليها اخضر حتى ينقلنا. هسه درس الرماية. درس الرماية لازم ارمي. وين صاير archery؟ فوق على اليمين على اليمين مكتوب archery بالاحمر. دقيقة ارمي. okay حلو جبتها بالنص. جبتها بالنص. وشلون اخذ رمح؟ اي هو راح تطلع لك احمر. يلا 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 ارمي. يا رب لا يمها. okay okay بسم الله، ارمي بالنص. حلو جبتها بالنص شباب. يلا ارمي ارمي. مو زين. هالمرة راح تجيبها اتوقع عدله، لا شوية عالية. راح احاول. okay okay اي اوه عالية هاي عالية. ضابط الشجرة بياني. okay حلو جبتها بالنص، انا جبتها بالنص. okay اقول لك اذا ضربك بيها شو يصير؟ ما اتوقع. اوه جبتها بالنص وانا داير وجهي. الله ما هذا الاحتراف. اوه ملعب كرة قدم. تعال تعال خلينا نشوف هذا ملعب كرة قدم شنو بيه. يلا يلا ونقدر نلعب طوبة. تعال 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 يلا، هذا جولي وهذاك جولك. okay يلا okay يلا يلا بسم الله، راح اشوت عليك. وينها؟ اوه طلعت برا، طلعت برا. رمية ركنية. وين طلعت؟ وخر ركنية. رمية تماس هاي انت موسى. وخر. رجعت بالنص، رجعت بالنص، راح اسجل عليك. لا اسجل عليك، لا اسجل عليك. وخرها وقتك. لا طلعت. ميسي ميسي ميسي. ورجعت رجعت رجعت اسجل عليك. لا لا رجعت للنص، رجعت للنص. الا اعطيك اربع جوارك. ليش؟ وين راحت؟ اوه رجعت هنا، رجعت هنا. اصبر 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 اصبر، لا تسوي اي شيء، لا تسوي اي شيء. والله بدي اجرب الطب على كيف، والله مشي على كيف. حلو. what شباب، هي اللعبة فيها مشكلة. اطلع ما ادري العب. تعالج science، هاي science علوم يا معود. ايه علوم علوم يا كيمياء. وين راح تاني؟ نفس الشيء، بس هي نفس الشيء هم علوم يعني. يلا يلا، هذا يقول لك الجريد شلون يتكون. والله اقدر ارسم؟ شنو هذا التنظيف؟ لا لا تقول لي. اوه راح انظف. لا اخوي لا لا لا، خلينا ننظف. هون تعال خلينا ننظف المدرسة. درس تنظيف. درس تنظيف. وين المدرسة؟ يلا نظف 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 نظف. هاي وسخ، هاي وسخة وسخة. نظف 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 هالاوساخ. نظف زين ما اريد. اوه اعطوني فلوس لين نظفت. اي اكيد الحركة بها بركة يا اخي. الله تعال تعال خلينا نشوف التاريخ. تعال تعال تعال. طبيت بالتاريخ، درس التاريخ ماكو مدرسين. طاني 12 دولار. شو لفه ما بيها. بس هس ما بي احد، ما بي احد. التاريخ اتوقع مو المدرسة خلصت، لان اي والله الدنيا ليل ما تشوف ماكو احد. تعال نروح للبيت، راح نبات هنا. تعال تعال راح اطلع السيارة مالتي ونروح. السيارة مالتي بعدها ذيك مطبوقه. تعال يلا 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 تعال خل اوديك. اقدر اصبغ السيارة؟ ها ما اقدر اصبغها. يلا يلا اصعد. قاعد يلا مؤمن صارت الدنيا صبح، خلينا نروح للمدرسة. أيه. اتوقع اليوم مؤمن لازم نروح نسبح. يلا درس السباحة. أيه. يلا خلينا نروح درس السباحة شباب. okay انا اخوك قضيت عمري في الجبهة كلها سبح. الله ما هذا الكذب يا هذا. نفس العمر. تعال تعال خلينا نوقف السيارة، خلينا نوقفها. اوه دعمني هذا التخويت كبير. تعال روح كتلة، روح كتلة. التخويت كبير. تعال لك انزل، لك انزل. صعد وياه. تعال لك، تعال جمال جمال لك شلون تنظف ساعة اخوي لك. تعال لك. اوه طلعت في الماي، طلعت في الماي. ادفعها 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 ادفعها. اي خطيه طاحت. اوه غرقت. لك طلع، لك تعال اطلع جبان جبان. تعال تعال مو خلينا نصعد فوق وش اسمه نقمز بالمسبح. يلا يلا منتظرك. تعال اصعد على الدرج، صعد على الدرج. يلا ايد اصعد من اعلى شيء. جيتك جيتك. يلا. oh my God. الله عشان راح ارجع من جديد. حلوة حلوة. وي يلا يلا والله المسبح حلو تدري؟ زين هذا شنو؟ شنو هاي؟ يحطوها على المسبح مو يقعدون عليها الطوف. اي بس ما اقدر احطها. مو يقعدون عليها، تدفعها يعني تسبح بيها. كم شنو؟ gym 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 gym، يريدوني بالجيم احمد. ماشي، ما طلع لي جيماني. مو انت كبير وانا صغير، فانت دروسك يختلفن يجوز. اي وين بالجيم؟ خلي نروح انا وياك للجيم سوا، تعال. وين الجيم؟ احمد جوعان اني، ناكل؟ والله خل نشوف الكافتريا. جوعان ومفروض انا اقول لك جوعان، انت تشتري لي. انت ما اشتري لك. يلا خلينا نشتري. نقدر نشتري؟ اي هاي منا ناخذ صينية. بابا اخذت. انا اخذ لي هبرجر والله. اريد كاكاو او بيبسي يعني. انا جوعان راح اخذ لي هبرجر. 15 coin اي. يلا اشتريته ب 15. بعد شلون قعد؟ بعد القعدة مالتي مو شنو هاي؟ يلا حاكلها. بعد شلون ياكل؟ يلا بابا اقعد ابني، اتأدب. عيب عيب. هسه يلا خلنا ناكل. يلا شلون اكل البيتزا؟ eat جوا مكتوب. مامون مشتري اثنين يا عمي، يحب ياكل. اكل انا احب اكل. شنو؟ اي شلون ما تدخل بحلقي. شباب اشتركوا بالقناة اذا انت تحب هاي الالعاب، وشاركوا الفيديو شباب لاصدقائكم. اكلت كلها خماطتها شو هاي بجعه واحدة. يلا تعال خل نروح للجيم. اقول لك شو هذا، شو اني حط شلت الصينية وحطيتها كلها بحكي. مؤمن العظام. هذا الجيم، تعال. طعم خيالي يا ابطال. هذا الجيم. اي طعم خيالي. اوه يلا مو راح العب رياضة، انا راح العب رياضة هنا. قاعد العب. yes yum yes yum 1 2 1 2 1 2 1. انا قاعد العب جهاز الركض. بالله شنو اكو رياضات؟ yes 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 مو مبالي تقدر تسوي هيك؟ الله. لا عم هاي بس للصغار، انا كبير. اها هسه عبرك هنا، تعال. شنو؟ شوف شوف شوف، محافظ وجاي يمشي وانت ما تقدر تمشي، شوف. ايش تدري الشيب كتني. شوف شوف وصلت قدام. شلون تسويها؟ يا حبيبي السؤال مالك. يا والله اقدر اشيل اثقال؟ اثقال شيل اثقال؟ اثقال يلا تقدر؟ ما اقدر. تعال مؤمن تعال خل اخذك بالسيارة جولة، تعال. وينك؟ هاي السيارة يعني يم المسبح. وين بعيدة؟ okay اكو قرد يريدون يشترون. هذا انا ما عندي فلوس كان اشتريت القرودة. يلا اصعد راح افتر لك منها، افتر لك. نشتري نضحك عليه. يلا تعال. تعال. يلا خلينا نروح. يلا نروح. اوه اقدر اسوي شو اسمه مؤمن؟ drift. شوف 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 هاي. الله. شوف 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 شوف. والله شنو هذا؟ سقوط بحادث ان تفحيط خطر. بابا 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 ياي والله احنا مشاغبين. ادعم الاشجار. هاي ودينا وين؟ هاي وين؟ ما ادري سوف اوديك الى ان اوه شنو هذا؟ ها مكان ال archer قبل شوية لعبنا به. تعال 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 شنو هذا المكان؟ هذاك ما شفت الشلال. انا اشوف. wow wow شنو المكان؟ شلون شلال؟ وي وصلنا نهاية الحلقة شباب، ان شاء الله عجبتكم الحلقة من سلسلة روبلوكس. حطوا like وشاركوا الفيديو بين اصدقائكم، وطبعا شباب الجدول مال روبلوكس راح يكون كل يوم جمعة وكل يوم ثلاثاء، okay؟ وبس سلام عليكم. bye bye.